وهو تقسيم التوحيد، توحيد الربوبية، توحيد ألوهية، توحيد الأسماء والصفات. هذه بدعة في العقيدة نفسها. بعض الناس زعلان من مدح النبي أو مولد النبي يقول بدعة، وهي في فضائل الأعمال لا إشكال فيها، ثم يأتيني ببدعة في العقيدة. لم يأتي بهذا التقسيم لا الصحابة ولا التابعين ولا تابع التابعين ولا الثلاثة القرون الأولى. طيب لا مشاحة في الاصطلاح؟ بلى، المشاحة عندما يكون الاصطلاح مخرب. أن أعتقد أنه يمكن أن يكون موحد بالربوبية، يؤمن بأن الله وحده خلق العالم، لكنه مع ذلك مشرك بالألوهية لأنه يصرف العبادة لغير الله. التفريق هذا هو مفتاح تكفير الآخرين، هو مفتاح رمي المسلمين بالكفر وبالشرك. هذا كلام غير صحيح. الله عندما أنكر على الكفار المشركين ما أنكر فقط على بنص الألوهية، بل حتى الربوبية، أربابا من دون الله. هذا نص صريح يهدم هذا الأمر. ما المقصود منه؟ أطلت سامحوني. المقصود منه أن منهج أهل السنة والجماعة من الأشاعرة والماتريدية ألا يكفرون أحدا من أهل القبلة إلا بتلك الضوابط.